اللهم احفظ أبي وأطل عمره على طاعتك، وارزقه الصحة والعافية. اللهم احفظ أبي وأطل عمره على طاعتك، وارزقه الصحة والعافية. اللهم احفظ أبي وأطل عمره على طاعتك، وارزقه الصحة والعافية. اللهم احفظ أبي وأطل عمره على طاعتك، وارزقه الصحة والعافية. اللهم احفظ أبي وأطل عمره على طاعتك، وارزقه الصحة والعافية. اللهم احفظ أبي وأطل عمره على طاعتك، وارزقه الصحة والعافية. اللهم احفظ أبي وأطل عمره على طاعتك، وارزقه الصحة والعافية. اللهم احفظ أبي وأطل عمره على طاعتك، وارزقه الصحة والعافية. اللهم احفظ أبي وأطل عمره على طاعتك، وارزقه الصحة والعافية. اللهم احفظ أبي وأطل عمره على طاعتك، وارزقه الصحة والعافية. اللهم احفظ أبي وأطل عمره على طاعتك، وارزقه الصحة والعافية. اللهم احفظ أبي وأطل عمره على طاعتك، وارزقه الصحة والعافية. اللهم احفظ أبي وأطل عمره على طاعتك، وارزقه الصحة والعافية. اللهم احفظ أبي وأطل عمره على طاعتك، وارزقه الصحة والعافية. اللهم احفظ أبي وأطل عمره على طاعتك، وارزقه الصحة والعافية. اللهم احفظ أبي وأطل عمره على طاعتك، وارزقه الصحة والعافية. اللهم احفظ أبي وأطل عمره على طاعتك، وارزقه الصحة والعافية. اللهم احفظ أبي وأطل عمره على طاعتك، وارزقه الصحة والعافية. اللهم احفظ أبي وأطل عمره
اللهم احفظ أبي وأقل عمره على طاعتك وارزقه الصحة والعافية. اللهم احفظ أبي وأقل عمره على طاعتك وارزقه الصحة والعافية. اللهم احفظ أبي وأقل عمره على طاعتك وارزقه الصحة والعافية. اللهم احفظ أبي وأقل عمره على طاعتك وارزقه الصحة والعافية. اللهم احفظ أبي وأقل عمره على طاعتك وارزقه الصحة والعافية. اللهم احفظ أبي وأقل عمره على طاعتك وارزقه الصحة والعافية. اللهم احفظ أبي وأقل عمره على طاعتك وارزقه الصحة والعافية. اللهم احفظ أبي وأقل عمره على طاعتك وارزقه الصحة والعافية. اللهم احفظ أبي وأقل عمره على طاعتك وارزقه الصحة والعافية. اللهم احفظ أبي وأقل عمره على طاعتك وارزقه الصحة والعافية. اللهم احفظ أبي وأقل عمره على طاعتك وارزقه الصحة والعافية. اللهم احفظ أبي وأقل عمره على طاعتك وارزقه الصحة والعافية. اللهم احفظ أبي وأقل عمره على طاعتك وارزقه الصحة والعافية. اللهم احفظ أبي وأقل عمره على طاعتك وارزقه الصحة والعافية. اللهم احفظ أبي وأقل عمره على طاعتك وارزقه الصحة والعافية. اللهم احفظ أبي وأقل عمره على طاعتك وارزقه الصحة والعافية. اللهم احفظ أبي وأقل عمره على طاعتك وارزقه الصحة والعافية. اللهم احفظ أبي وأقل عمره على طاعتك وارزقه الصحة والعافية.